الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى ربي خينها صدان إن تحدثنا عن عشر الأواخر قاف خرنم بودار راحاسون قاف خرنم بودار راحاسون ولسان حالها يقول أكوان جتشاجر توتي يا قبر ربي يا قبر ربي إني سويعات قليلة أن أيام جرى خيتيتي سعواتكم أن أيام جرى عمري خيتيتي سعواتكم جتشاجرتي قويا أيام جرى ربما لا يعود ست ديبو اندندي يا ربي فرم لي قويا ست ديبن ويا ربي فرم لي قويا ديبو سامر كنيتي متي أتخيستي فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا ربين دريت نرتي سجنتان سنقبا ولا دري دنيا تنقرتو أرضي الدنيا تنرتي سجنتان قدان ورّي قباتي في ورّي جلاتي ورّركو سنقبا وقياسا وقو ربتي أمنو بيتين وتوان ظاهران أقرروا في وان قران أقيمو وان ميران دقم نخانا قفت تيمتي ومني مسلمة خان أمنو وان قلبتي أمنو تجرابي وان قلبتي أمنو سن الراهمة غيبيات سن قيان سن قيا سقنتات إن يفقب باي للسائمين والرسومنيف وللقائمين والرابة في سقنتان سن كقباي هل كان سن مخاجتا هندات سقنتا سن التهرمات إنسي جني شفات التهرمات روبا جامات التهرمات دوميسات التهرمات كوني خنا رمضان كان خيسكم سمجيسات ره هل كان سن سلام قد قول ربي سبحانه وتعالى سقنتان تكتي سنقفا قيفا مجرمني أركسن كيس بلابو أرقمسي سندندو هل كان ملايكان قرقودون تكادتشي تنبين شفت التبوت والروحي فابوا ملايكة روحي جانين الجرى قوت مساني خناه دوب رابتي خنيه ملايكة جبريل وقنا سانيت خناهند دوب روحي الجرى روح خجامون سن تجرى والروحي تجرى قدنا ساق يا سسا نم تكم بيخجان ربما روحي النافئة يا الجرتن لا تيسر بركة بكم غافنا دجيرتي ملائكة سن اللي تبوا هم ملة بير من ملك الجبال ملائكة غارا هندا تبوا وجيني دلي ساني قياسا سقنتا سنرتي هرماتشو دجي ربي تنرتكم سمي ربي قبرنتي سبحانك إسان جتشون إن يفقب باي ورمن برنوت رمضان خيسة ريفقب باي شفتها وي رمضان هرقا قبا ولكن سقنتاسم كل النهرمات مالتو سقنتان كيسا قيفم داوي ور ربي قبروتي الراوتم ور ربي قبرو داوي ساراوتم بني آدم مقا ثاني ملي سورة ثاني بين سي أبلو خن قويا قري وربي مقاچ سنو ملي سيهم بين اينو قبرچ سغليسا بينو سن اينو قبرچ هقو نماسي سدبت ذكرته في الملأ خيرا منهم أمة إسان چارو برتين دبت جين اتهما ولسن اينو قبرچ سغليسا إني أسي دبت سمين تربان قوتون لغياتو تسن
eenyu gabrichi rabbii mimmaan saa yeroo nu daawwachiisu sun ummata siihum beyneetu daawwii warra banii aadam kharabbi gabbaru khasujuudu khadaabbatu kha allahumma innaka cafuwun tuxibbu alcafwa juu daawwii banii aadamii gaggeeyfama rabbiin wali gadhiisa maleeykotaa fi banii aadam kana jibriil sagantaasan abbaan daawwii san isa masjida irraa jalqaba wallaahi maaliif masjida maleeykaa idilee isaanii jira bakka maamiltoonni isaanii jiru dura simachuun eegala masjida rabbii maleeykaa dachii eeyduu jira maleeykaa ganda kana eeydu ta namni dhufee biraa deemu osoo hin ta'in ta masjida eeydu ta ganda kanallee eeydu ta azaana eeyduutu jira maleeykaa san simachuun jalqaba jibriil warra miillisaa masjida kana beeku ka maleeykaa tana biratti beekamu kataa'insan sujuudan dhaabbatan rukuu'an beekamu isa yeroo hunda deddeebuusan isaan san dhufanii daawwatan eessa manni isaanii ziyaarraa jara san jechuun isaanii nafu abadan اللهم اجعلنا يا رب منهم دبي سنتو gaggeeffam eegas booda bakka jiranitti eega dubbiin san raawwatamte booda maleeykaan murtii kennamuu deemtu qeebaltu eega bakka qabatte booda maleeykanni gurguddaan gabaasni tolfamee amata guutuuf itti kennamuu deemu kan tokko irraa jibriilii kan tokko mikaa'ilii kan tokko malakal mawtii warri duniyaa tana gabaasni itti kennamuu deemu eega bakka qabatan booda rabbi subhaanahu wa ta'aala bu'insa isaan malu ka duniyatti samii addunyaatti gad dhihaatu san bu'insa isaan malee dhihaatu san eega dhihaate rabbi murtii dabarsa jalla jalaaluhu murtii isaan maltuu kan dabarsuu ta'u san eega dubbiin haalli qabatamaan adda bahee gabaasni sha'abaanaa laalame booda eega carraan jidduu tanaa adda bahe booda rabbi murtii dabarsa tokko tokko keetiif tokko tokko hanga mucaa garaa jiruutiif ilma namaa mana guutuuf kulli namaatiif banii aadamiif rabbi فيها يفرق كل أمر حكيم برنا قطران صومنا دجي رتي هنغنا تبو قبا ملائكة روبا فرتيت نعم يا ربي جيك إبر قطرا ربي مرتيس سملي أمت غيساروب نندبر برنا روحهم بني آدم هنغني دلچو قبا هنغني دنيا قد نيسيد ديما خنجو ملك الموتين على الرأس ولين يا ربي فايلي سخامتا فرتت برنا لما خنرا الدنيا نتركت رزقي لبتي تره الراجل جيرمتي وانا كنا هرچو قبا نمني اكنا نقوفه رزقي اسام مل برجرة بكا اسم ملتن ارغن اتقوفه جهه في جرة ميكائيل اسبين نعم يا ربي قبل جعان كل خيسني في مرتي تنكنا لم تكو سر نف هذه ليلة القدر أكنا بيخو من ندبره أنا في استعد من الآن أمرات تقوبا يوجد شاتر أكيسم بودة تناخن أكي مسجن بودة تنفكاتو خن ورّي مليسي هاقلو ورّي لغا هافو يوتاتي ملي هنگين يقويان أمد رجران يقويان لفو جرتنيف سننگين أكان أكوار رمضان نو يسنت سينيتي يو تاتي أكسمّا أكسوتا أكستي أسديم غيانسون جو أمتا غوتور أكتشو فيتي مالي واد أبني هالكنيتي في غيان سومنت أما جرتو خغويا لما صديقونكا خغويا صدوميخون نمني باتي خورتك يود أبتشو فيتي مالي ربنا من دابيني إيها yoo dhaabbachuu feete malee waa dhaabbata hanga kanaa fi soomana hanga kanaaf dhiisee galu
مال جرّاين دوبريرو كان صلى الله عليه وسلم ديبي نبي ربك عليه الصلاة والسلام إذا كان العشر من رمضان أجيسها اشتد مئزرة وأحيا ليلة وأيقظ أهله قبتي سدي قرقدان ويم رسول الله عليه الصلاة والسلام قاف خرنم بوداته إيراتي بيخ رافي والخيسة قرآت ترقو يدي الدم قيادي الدم ربي قبرا قرآن قرآن الرباس رفاته قيان دي الدم يوقوه جنبي صلى الله عليه وسلم المغفور له أرارم سي أرارم جيني بيخ دنيا إني وي ورقا وربدري قو فقبائن تعمري قبامي وربدري تجيبو دار كتيمي أتي خليلة القدر تن وقامي قاتي ربنا ما خنامي نبي ربي خن أرارم في جيسون قيان دي الدم يوقوه اشتد مئزرة هدأنو جبيفة ججو هدأنو جبيفة ججو ما ججو هدأنو جبيفة ججو وروا دلقو بيخ ورا إيرته لفقو بيخ بروجكتي تكتا دفكسين كنيني جلقب ما ججو باقي سغنتا تكتن بقنا سين كنيني ايقلو ديمتجو قيا خدنيف تبقنا سين كنيني تجد الرهان انجر تقلبين تيران قل تأدان انجن فتيدي هاد جتيقو يا خلانيف دلقا والاتففا هالكني يا سعاقبو اشتد مئذرا يا دي الدميو هدا تمرطو جتشو وان الدان انجن ققيف موديو رسول عليه الصلاة والسلام مال جتشو ساد راحان انجرو جتشو راحان نقلة جتشو nyaataa dhuginni xiqqaata jechu taa'amni heddummaata jechu qabsoonni jabaata jechu munni waraansillee zigtaa jechu hiikkatee rafee sireerra rafee bashannanee hin jiru jechu hin dhumne guyyaa kudhaniif piroojaktii walitti dhaabbataa oofuu deemta bas khalaas guyyaa 20 hidhatta namni guyyaa 20 giddaa jiibe خفراني خنجانين كم هل كني قياني كتن كجانين كم خبيبا فتشون انجرو ايها ميشال فغاون انجرو خبيبا فتشون انجرو يعني نسال ابترت لغاتي ابترت اجسا واني دويدي رسول لقيا خلاني فكنا مقداجي بيسن اكس هنقلت خلاص واحيا ليله هل كان جراجسو أكا قيات الريبة فلنا خيتين على ختمالي الريبني اترفتو خان ترتيب قبومتي أكو مجرتو شلم جتي خاتي مصرفتي خاتي قيا شلم جتي خات الريبة كاناتو خرنن كيس جرا رسول تكا خرنن بودار فين بيو دبين أركني وان تيفي وبرباچي سي قويا رفت صلاة يدو قويا رفت قويا دي الدمي موسو من جبيسي هل كرفجا ججاتر قويا خرنا موسو مني سومنا هل كن جراچي سونا آتو رارونسون خرنا بوداخن خاقن دي خيني بيو خسون دبيني ساتشخيسة تيرارمتي بيه برارفون انتو تكسنجي هل كان جراچسو مرطو جبيفتش وكانتون عبادان تكسن دبرين جيش قرآن الدعاء صلاة مسجد اگيسيغا صدقات تكسن دبرين جيش قودسا اچي بود وإيقظ أهله جوليتي سغنتا خلتي في جارتيتي سوسبدي عابود على فاخاستي يا سواهب الهجر الرديمي ولا تموت رسول الله عليه الصلاة والسلام جارتين عرفت وجدت كيسجر دبين سلالتي أبان مصروف لفوسي أبان دبين اتقلتسي بكر عرفت سنكمني جارتين ست رفتي أتنمت رفتن قبضو خورنان كان رفتي باتي خورتوكو سر الرفين لغانا مهمون غاري سر الرفين باتي خورتوكو سر الرفين دبين قويا خور الرفون انجرو جارتين عرفتو قويا قزين قيس دمسيتي صلاة شفتاجا
ترتيبني أكسي قادوا بين الأمتو تنافو ربنا هاقت تمسيسو إيه ربنا هاقت تمسيسو ربنا هاقت تمسيسو اتنو هاقا جيل ربي اتنو هاقا جيل ربي ساتنا ما قجيل شاتنو هاقا جيل وان دربن اتنو هاقا جيل تبربان ناس ربنا وافدوا عباد الله صلوا وسلموا على المرسل رحمة للعالمين فقد أمركم الله بذلك رب العزة في كتابه الكريم فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم هل بلغت أن سنك جيسنجرا أن سنت جيسنجرا دبي تك في الرئيسي وياخد أن ربي إفكني ربي غبري فرد صومنا بودا ولد الجانا باقي صومنا بودا دلغانيس واهندانيس ولد بؤودا ديسا اللهم هل بلغت ربنا هامر كيس سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين